هذه أسن 21 يوليوز وسقوسن 1921 يمسارو من غين ونواري توسنن دقوم زروين دونشت يقان موري محمد ميسن عبد الكريم الخطابي ذي مجاهد ريفينا قوسبانيو هذا نوسي مجاهد سيزمار تمزيانين غاسي خدمي دي شوقان سكنت ريفين دقي سبونيا غاي جاس لحظة مقران ودروروف نراسكا من غين ونواري قيم 55 أرثو فوثن أسن 21 يوليوز بقراولا ريفينا تقضان خي سبونيا ذو مقران سن سيلفستر ذو قمن غين ونوار إذي يموت سيلفستر سوق عطاسي ريفين أما شاورن إسبونيا غزي روقا يدطفن الفانثن مجهد تارياس ريفين أرمريج ذو قمن غين ونوار عطاسي ذي سوين ريفين طفن محباس ذي سلاح وموثن ذي سميني مانين 25 ألف نراسكا وسبانيو أميان 8 ومن غين ونوار غاي من غيثن نظهار وباران ذي غريبن أمي من يقان وسبانيو ذي 12 سقوسا غير راح ذي تشتي من أي مرن تارياس عبد الكريم ذي مجاهدني مغنسني مزيغن ذي وسقف انسن خطمواثن سن تير لي يثار وانسن زي وحواز وذي شوي خو من غير ونوار يمسارن زي 89 سقوسا ذي يقيم يورا ذي تون قينتو مزروين المغرب ذي ريفيين سوم زيان ذو مقران ذو أجديرنا الحسيمة ماني دي تدار موري محمد ميسن عبد الكريم الخطابي درواشونينس والساغي دي سيور ثقراولا ريفيين يكثينا قطاس ذي قارا أقو سبانيو وقم كان هو غير تصدق العائله محمد بن عبد الكريم الخطابي مزيد جا معروف يعني اسمه لي محمد ريس دغدا غير جدودين سي مزكوره يصدق دابا باس ومن بعد يصدق انت ذا يثماس من طبيعة ذي ذو ماس يعني تا بن عموتين سي كورشي قعدت الانتصار الثيريفيين كي مجموعه من المعارك محمد بن عبد الكريم الخطابي هذا حول الجزء تسمى زي المكان هو غمقر القياده المقاومه لجند المقر الرئيسي هذا يقي من زيت ودرين من يخارس مولاي محمد مجاهدني ريفيا يجي يجيني من غيثا نظهار بارا ذي غريب ذو نوار غارون قارو وميديود في اسبانيو يدور يتوسن سفيسينا من ذاك سنتوار روخي قيمن ستيلا وانيت النمط نربني يريفر يجسدف يجن المهندس معماري قناص إيميليو بلانكو إنزاغا يبنى بزاف من الباتيمو مينا يجن يبنى ستيلا نوع ستيل يقور بزاف عوني القصبات يازو دي فرضي جن نوع النمط الأمازيغي قيل بناء العمارة عن قشين قارف أم كان دير قدنتين محمد عبد الكريم الخطابي أو دير أصلي يجون كان دي نحيتين قزا راك دي دي كنت كسنا حين بديت دي نجي المقر إناث إرام كان قانس في سيناء في جوم زرو يوم يديود في اسبانيو يا دريد حوما غادي يصفد من يقا موري محمد وذي توتو ماشي غامزروين موري محمد سيورن خاس اذورار ذي غزران عماصه ذي توتو زي ام زروين المغرب ذي ثونكينت ام قران ذو مزيان